السلام عليكم الاخوان والاخوات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيدة وما ينقصكم حتى شي خير ان شاء الله. اليوم في هذا الفيديو كما كتشوفوا جيت نشارك معكم الخدمة ديال الباركي اللي كيخدمها راجلي. كان عنده الخدمة في واحد الدار، ايوا قلت علاش ما نشاركش مع المشاهدين ديالي حتى هما ياخذوا فكرة، والناس اللي بغاو يركبوا الباركي او لا يشريوا الباركي يعني يعرفوا فين يمشيو ويعرفوا يعني المعلم اللي كيركب هذا الباركي هذا. المهم هو كيركب ال parquet، ال papier، les stores، اي حاجة كتعلق بالنجاره يعني كيخدمه، الكوزينات العصرية، اي حاجة كما قلت لكم كتعلق بالنجاره فهو كيخدمه. وحتى المحل الا بغيتو المحل اللي يعني تشريو منه هادشي كاين، كيتواجد هنايا في تطوان. اللي بغى تستفسر على اي حاجة يعني غير يكتب لي في ال commentaire وانا نعطيه النعت ونشرح له فاين. المهم الخوت، هاد الباركي كما قلت لكم كاين فيه بزاف د الانواع. صراحة عنده الخدمة د الباركي خدمة متقونه، صراحة كيشكروه الناس، وال client ديالو اللي خدم لهم، وحتى اللي يعني يلاه خدم لهم كتعجبهم الخدمة ديالو وكيشكروه. وكيف ما كيقول المثل، رحم الله عبدا إذا عمل عملا فأتقنه، يعني الإنسان خص يكون عنده الخدمة ديالو متقونة والعمل ديالو كيشهد له بذلك. وهادشي اللي خصنا حنايا اللي هلي حشمنا مع الناس ولا مع ال client. المهم الخوت كما قلت لكم اللي بغى التركيب الباركي، المهم راجلي كيخدمو وانا غنوريكم هنايا في الفيديو كيفاش كيخدمو والنتيجة من بعد ما كيسالي الخدمة ديالو. وهادشي اللي كاين. اللي بغات اي حاجة تستفسر عليها او تسقسي عليها، مرحبا، كتبوا لي في التعاليق وانا غنجاوبكم. المهم اخوتي اذا وصلتوا حتى لهنا من الفيديو ما تبخلوش علينا بال like والتعليق ديالكم والتشجيعات ديالكم، طبعا بها كنزيدوا نقدام وكنزيد نفتش على الجديد، وكل مرة كنوع لكم في المحتوى. كما كتعرفوا انا عندي محتوى متنوع، يعني اللي بغى نعمل له اشهار او لا بغى يبيع شي حاجة او لا اي حاجة كتخص الاشهارات مرحبا، كنتعامل في الاثمنه. وحتى يعني الحاجة كما قلت لكم، اي حاجة بغيتوها يعني مرحبا. هنايا خوتي انا كما كتعرفوني يعني كل مرة عندي التنويع في الفيديوهات ديالي، مرة كنشارك معكم الخدمة دراجلي، مرة كنعمل معكم الخرجات، مرة كنوجد معكم في الكوزينة. والفيديو ديال اليوم خرجت لكم شوية من الكوزينة، ايوا جيت نشارك معكم ونبارطاجي معكم هاد الباركي. كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو هاد الفيديو باكبر عدد ممكن باش كلشي يستفد وكدعم الفائدة، وحتى الناس يعني اللي محتاجين في المعلم اللي يركب لهم الباركي او اللي بغاو يشريو الباركي يوصل لهم هذا الفيديو ويعرفوا راسهم فين يمشيو. المهم اخوتي فضلا وليس امرا كما كنقول لكم، طبعا خليكم مع الفيديو، تبعوه من الاول للاخير، ما تفوتوا حتى لقطة باش كتشوفوا يعني الخدمة في البداية كيفاش كتكون، وعاد تشوفوا الشكل النهائي ديال الباركي من بعد ما سالاه كيفاش كيجي. الصراحة كينفع وكينفع بزاف، كيف ما كتعرفوا يعني اللوسه كتكون باردة وكتعطي البرودة في الشتوى، اما الباركي معروف عليه يعني كيكون كيعطي السخانه. شنو غير خصكم تحتالوا عليه، يعني ما تسيقوهش بالماء وديك الشيء، يعني تجفوه بالفريغونه ولا بالجفاف، يعني كما كتعرفوا يعني كل ما احتلتوا عليه مزيان كل ما كيدوم مده طويلة. طبعا هذا الفيديو هذا يعني ماشي غير في نهار تصور، حيت كثر من سيمانه وهو كيركب في هذا الباركي كما كتعرفوا يعني دار كبيرة، وهذا النهار هذا كان هو الاخري ديال التركب. المهم دابا غنوريكم كيفاش جا هذا الباركي من بعد ما سالاه. الصراحة كيجي المنظر ديالو واعر، وحتى الناس اللي عندها وليدات صغارين كيحبوا كينفع، يعني البرودة. نتوما كتعرفوا اللوسه كتكون باردة، هو خصو غير شوية يعني تحتلو عليه، ما تسيقوش بالماء وتكرفصوه بالماء، غير مسحوه كيف ما قلت لكم. صافي هنا غنوريكم كيفاش جا. المهم الا وصلتوا حتى لهنايا من الفيديو، ما تنساوش تخليونا like وتعليق وشي كلمة مزيونه في حقنا. كما كتشوفوا، الصراحة كنضربوا تماره هنايا باش نوريكم الشكل النهائي لهذا الباركي كيفاش جا. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو ونكون فدتكم ولو بالقليل. ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. المهم اخوتي، وصلت معكم لنهاية الفيديو. كنتمنى تخليوا لي كلمة مزيونه في حقنا، واي تعليق واي استفسار واي حاجة بغيتوها كتبوها لي في التعاليق، على الراس والعين نجاوبكم. ودابا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي فراسكم، ونتلاقاو فيديوهات اخرى. مع السلامة.